Yo yo ladies and gentlemen، حبايبي، مثل ما انتم شايفين اليوم يا اساطير، واخيرا ال criminal الاخضر حبايبنا متحمس كثير. رح نشوف الوضع يا شباب، يعني مظبط الجو، مظبط كل شيء، يعني ناخذ بس حبيبي. والله شباب اليوم يعني مثل ما انتم شايفين يعني اساطير متجر ال criminal نزل حبايبي، وبنفس الوقت مشغل لكم ال criminal، يعني جاكم مثل ما انتم شايفين boy. طبعا حبايبنا عم تشغل وتطفي وتشغل بسرعة وتطفي، يا سلام عليك. لذلك يا اساطير بدي اياكم تنزلوا تحت الان شباب، تحطونا تفجروا ابو ال like، okay؟ واللي مش مشترك حبايبي لازم تشترك، لانك اذا ما اشتركت حبيبي والله. Okay، so ladies and gentlemen، كثير متحمسين هذا المتجر يا اساطير، واخيرا ال criminal نزل في متجر، لا قصدي نزل في server مين حبيبي، حبيبي والله. Okay حبايبنا خلينا نكون جديين، يعني لازم نكون جديين اكثر من هيك. Okay يلا. Oh my God شباب، مثل ما انتم شايفين حبايبنا عندنا هون اللفة الوحدة ب 25 يا اساطير، وعندنا هون 5 لفات ب 100 جوهره ladies and gentlemen. Okay خلينا نشوف اللحظة المعلم شو عم يكتبون المعلم. طبعا هون حبايبنا مكتوب اللفة الوحدة تكلف 50 جوهرات مثل ما قلت لكم. طبعا هون دخول وقت الحمى، يجب اللف 30 مرة بعد الحصول على قسيمه الحاضنة. وقت الحمى يتم التخفيض السعر جميع اللفات بنسبة 40%. Okay okay حبايبنا مثل ما موجود بالحدث، يعني رح نصل لمرحلة يكون في تخفيض باللفات guys. Okay لهيك طلعوا قدامي اليوم، لازم نجيب ال criminal. و ايش هالضحك هيك؟ ايش عم بصير هون حبيبي والله؟ Okay حان وقت اللف يا اساطير، حان وقت اللف. Okay يلا. Okay مثل ما انتم شايفين شبعوني عنا، نضرب اول شيء 5 لف 10. طبعا يا جماعة بعرف انه هذا الحدث يعني راح ينشف لي ريقي. Okay so خليه يشتعل نار. Okay شباب لما كل ما نضرب ضربه رح نعمل هيك، هذا الحركة هي تمام. Okay رح نعمل هيك يا اساطير. Okay عم بيشتغل ويطفي، عم يشتغل وبيطفي، يا سلام عليك. Okay هون ما طلع لنا شيء. Okay تخفيض 30% 40% شباب، لقد لفت 30 لفه اخرى شباب رح يجينا تخفيض 40% لمدة 30 دقيقة يا اساطير. Okay طبعا من هون مثل ما انتم شايفين بيض في بيض، ما في الوضع يا اخي. شو لك جيبوا لي ال criminal يا زلمة، لا تنشفوا لي ريقي، ابلع يا سلامة. ايش؟ Okay نعمل لفه هون معلم. Okay بيض بيض بيض. طبعا هون شباب مثل ما انتم كمان، وين هدول؟ ليش ما بنقدر ناخذهم هدول؟ ليش ما نقدر ناخذهم معلم؟ Okay يلا نلف كمان، شوف حظنا معلم. لا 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 هيك رح يتعصبني كثير، رح نعصب كثير اليوم يا شباب. لما نعصب كثير شباب رح نعمل هيك هيك، يدل انه بلشنا نعصب وبلش الوضع يكون مو لوز حبيبي والله. Okay نرجع لورا معلم. Okay هات نضرب اللفة معلم نشوف الوضع. لا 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 لا، وقت الحمى، وقت التعصيب. Okay معنا 30 دقيقة، معنا 30 دقيقة حبايبنا، يعني لازم نشوف، يعني لازم يطلع لنا بسرعة. Okay وقف شوي. طبعا هون ما بقى عندنا جواهر، يعني من اولها حبايبنا فلسنا من اولها. لا لا. Okay حبايبنا هيك بقول شحنا الجواهر يا اساطير. خلينا نضرب كل 50 لف، كل 5 لفات ب 60. لا يلا ال criminal bro، where is the criminal؟ يلا حان وقت تطوره، فرجينا حالك. لا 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 لا، هيك الوضع شباب رح يكون مو تمام التمام. يلا روح please please bro please، يلا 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 يلا، هي هي يلا وصل. لا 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 لا، هيك يا حبايبنا. ايش هذا الحال؟ ايش في هون؟ يلا يا جميل قول لي نطلع لي نظارات معلم، نظارات بيض يا زلمة. كمان نظارات، شو بدي بالنظارات يا اخي؟ ولك اعطوني ال criminal، بدي ال criminal. ايش بدي بالنظارات شباب؟ Oh my God، لفه روح. لا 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 لا، مستحيل مستحيل. اضرب 5 لفات. oh my god. يلا يلا معلم. يا اخي وينو؟ ولك وينو يا زلمة؟ لا لا الصراحة لا لا لا، هيك كثير صار حبايبنا، هيك كثير صار، صار كثير الوضع معلم. بدنا ناخذ نفس، يلا بدنا ناخذ نفس يا زلمة. عصبت يا زلمة، شيل القناع من هون يا شباب، خلص بدنا نظهر الوجه حبيبي والله رح نشيل القناع، بس هيك رح نرجع النظارات الخضراء معلم. ممكن يمشي الحال؟ لا ما يمشي الحال، زفت يا زلمة، شو بدي اعمل هون؟ يلا وينو؟ اطلع يا اخي، شو هاد؟ يلا معلم. لا هيك كتير، هيك كتير شباب، الصراحة اختنقت من هذا الزفت القناع لا يا اخي شو بدي اعمل قسيمة الحاضنة؟ يا لطيف. oh my god، تو نعمل هدول نحصل عليهم عليه مرات بيعلقوا. طب يا اخي بدنا اياهم يعني، تو نطلع من الحدث نرجع ندخل، مرات بتلقلق اللعبة يا شباب. ابلع ثواني شوي. يلا يا اخي والله حرام. يا لطيف شو عم بيصير هون حبايبنا. يلا باقي 350، 300. والله شباب الصراحة بقول لا يا اخي ما حصلت على عبارات، بقول يمكن حصلت عليه وبالي خبر. ابلع 60. يا اخي شو بدي بهالنظارات يا الله، خد النظارات والله بدي يا زلمة، نظاراتي احسن من هالنظارات اقسم بالله، نظاراتي هدول احسن من هالنظارات الزبالة يا اخي. يلا يا زلمة. لا لا ربي مستحيل. فرج شباب، لك ما بده يطلع شباب، راح ينشف لي ريقي يا الله، نشف ريقي شباب. يا لطيف حبايبنا يا لطيف. okay شباب رجعنا شحنا الجواهر لنشوف الوضع معلم. let's go. ابلع يا اخي ولك يلا يا لطيف ايش هذا الحظ؟ لا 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 مستحيل هيك يا اخي. شو بدنا بالقص يا اخي؟ والله تعبنا من قسايم الحاضنة يا زلمة، بدنا ال criminal معلم. خلص ابوس ايدك يلا يا اخي. والله ما بيطلع شباب، ما رجعوا جابونا ابو النظارات. لا يا معلم هذول النظارات يا اخي، بس اقسم بالله بس بس نظارات يا اخي، يا اخي بس نظارات يا اخي، يا اخي بس نظارات بس اقسم بالله. ابلع هات لنشوف معلم الثاني لفه مرة ثانية، مرة ثانية نظارات شباب. شوفوا معي مرة ثانية نظارات يا اخي. شو بدي اعمل بالنظارات يا اخي؟ ابلع هات لنشوف. لا هيك كثير والله العظيم الشباب، هيك كثير يا اخي، يا اخي ايش هو؟ يلا معلم هذا ونستطيع. ال criminal واخيرا بالسيرفر بينا معلم. والله حسيت انه راح ينشف لي ريقي هيك، بس هذاك اول ما حصلنا بهذاك السيرفر شباب كلفنا تقريبا 6000 جوهرة. بس هيك معلم باين باين الوضع معلم راح يكون مش لوز يا اخي، يا اخي. خلينا نجرب نضرب شي لفة وحدة معلم لنشوف. لا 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 هيك كتير معلم، هيك كتير والله العظيم. يلا مو طالع يا اخي، مو طالع والله. ثواني معلم، ما ثواني رح اتاكد يا زلمة، معقول طلع معي وانا ما ادري شيء؟ ثواني بلا معلم. لا ما في criminal، ما في criminal، بس في زفت نظاره على شكله. اوه انا top up معلومات نجيبه حبيبي والله. نرجع لمتجر ال criminal مرة ثانية حبايبنا. عن جد الصراحة الوضع حيكون okay. هات لنشوف. يلا ايش هذا؟ ايش هذا دخيل الله؟ ايش هذا؟ بيض بيض. لا هيك كثير والله. يلا يلا هاي هي ان شاء الله. يا اخي نظارات والله العظيم هالنظارات معلم، عرفت عرفت كل شيء اسمه نظارة يا اخي. ايش هاد؟ يلا يا زلمة. what يا شباب، اقسم بالله صار عندي بادجات ليوم البادجات. يا الله وين؟ واخيرا واخيرا يا زلمة ال criminal، واخيرا يا شباب. انا حكم روح حكم علي يا لطيف. اقسم بالله شباب انا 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 no comment، no comment، no comment. ال criminal، yep ال criminal شباب الحلوين الان شباب، يعني خلص لوز اللوز. okay شباب خلاص هيك خلاص، بلا هبل بلا اقتناع بلا، خلينا هيك يا شباب نرجع لتصويرنا الحلو. okay مثل ما انتم شايفين شباب حصلنا على كذا، ما اعرف كم صرفت عليه يعني ابكر يعني، بس ركزوا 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 يا شباب، ركزوا معي ركزوا معي شباب، ركزوا معي. كان معي ابدا اخر 1000 كم يعني بقي يعني كم لفت اخر لفت حسيت اقسم بالله معلم. okay خلينا نرجع لورا شباب نشوف كم صار. حابب حابب تعال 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 يا زين، تعال طورها بالك انت لك ايش معلم. ابلع يا سلام عليك يا سلام. sorry شباب، طبعا شباب ذاك الفيديو نزلت لكم كنت بغير server يعني، كنت يعني مو بحساب يعني شباب، فهمتوا علي ليك شباب. انا كثير متحمس كثير يا شباب نحط لل criminal، رح نميزه اكثر واكثر. حط له شنطة ال fire path شباب، هيك صار شباب criminal مع هيبة باللوز حبيبي والله. okay ladies and gentlemen خلينا ندخل، بس حابب اشوف كم صار عندنا بطاقات حاضنة اقسم بالله، بس بدي ادخل صف صار عندنا بطاقة حاضنة، طولوا بالكم. okay تعال هون 15، تعرف شباب والله رح اضربهم، يلا روح يبلع. no comment no comment no comment معلم، no comment شباب، يعني زفت اقسم بالله. شو كم صار عندنا بادجات معلم؟ والله البادجات يا لطيف صار عندنا بادجات ليوم البادجات شباب اقسم بالله. تفرجوا معي، تفرج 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 تفرج. والله الشباب جبنا ايش هذا؟ والله هذا حلو شباب، هذول هلا هلا هذه الاشياء ما عند ماكنه جايبينها، نفتحها نشوف نشوف. يبلع افتحهم كلياتهم معلم، روح الزلمه شو هالبيض هذول. لا شباب خلاص وقفوا شوي، ركزوا معي. ان شاء الله رح نعمل مقطع حبايبنا اسطوري وننزل شيء نعمل نفتح فيهم كل البادجات شباب. okay خلينا نوصل، خلينا نوصل المقطع ده يا شباب ل 50000 like وحبيب والله let's go. okay شباب ال criminal مثل ما انتم شايفين شكله مع الحقيبه. لا ضروري ندخل شباب، ندخل جربوا يعني يا اخي حبايبنا، يعني لما نجربوا هيك بحسابي يعني اللي دائما يعني بنلعب فيه وبنكون على ال live وهيك يعني شيء اسطوري. يلا let's go، يلا بعد عناء طويل و فرج ال criminal. يا سلام عليك، تعال معلم، تعال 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 ناخذ البربر معلم، shotgun بربر اخضر على اخضر. تفرج معي كل شيء اخضر معلم. معلم لازم لازم حابب احط الشنطه ال fire pass ثلاث معلم، عليك منظر معلش. شوف شوف شكله، شكل يعني شيء لوز. يا سلام يا سلام عليك. تفرجوا معي حبايبنا، تفرجوا تفرجوا. شوف حبيبي والله يا وسيخ، يخرب بيت سنتك، لقد قتلني يا زلمه. هذا هذا شو هذا، شو عم بيصير معه معلم؟ حميان من الصبح دخيل الله. تعالوا تعالوا لا تعال افرجيك قوة ال criminal الجديدة معلم. ابلع. ايه فقد عندي ثلج يلا. لك لا الواحد في 1000 واحد يا زلمه، ثلاثة الدم راح ال aim يا الله. لك ال aim راح على الثلاثة، الواحد من الثلاثة الدببة. يبلع ابلع. ابلع ابلع ابلع. راح يقتلني هذا معلم ولا شلون؟ لا بيقتل هذا؟ والله معلم عم يتيم. اسطوره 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 هذا، اسطوره اسطوره. تعال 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 تيم معلم، تعال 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 تيم. لا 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 تكون لئيم، يخرب بيت سنتك بيدعاك. okay شباب صراحة حبايبنا متحمس يعني، متحمس، حابب ما اوقف التصوير وادخل game ranked. والله شباب تعالوا تعالوا، تعرفوا الدنيا صبح وصبح شباب حبيبي والله. تعالوا شوي نشوف الكريمة باللعبة ال ranked شباب. تعالوا هون ندخل على ال ranked شباب، ندخل game هيك سولو عادي easy freeze روح. okay حبايبنا الكرام، طبعا استعادت من صديقي ال criminal الجديد شباب، مثل ما انتم شايفين يعني الشيء لوز اللوز اقسم بالله شباب الشكل. ها شوف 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 شوف, شوف على الشاشة. ها حيدر انت كم جبته حيدر؟ كم جبته؟ والله علي جبته ب 5000 حبيبي والله. ابلع والله. انا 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 يمكن يمكن 6000 اكثر يا زلمه حبيبي والله. لا كان معي كان معي لا كان معي 1000. لا والله مثلك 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 تقريبا، مثلك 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 تقريبا يا اخي والله شباب. يعني مثل ما قلت لكم يعني والله يقهر. oh my God خيو اسمع، خلينا ننزل بوسط peak معلم، نموت ومشان ننهي نموت على السريع معلم وخلص. خلينا نخرب كرامته، خلينا نخرب خلينا نخرب كرامته. رو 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 اسمع تعرف، خلينا ننزل بوسط ال peak معلم، نوقف ما نعمل شيء، خليه يقتلونا او اسمع روح روح بالضبط. بس ننزل ننبطح يا معلم، ما نعمل شيء. انبطاح والله انبطح، بنقعد هيك ننبطح، نستسلم للامر الوضع المعلم. رو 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 انبطاح بسرعة نشوف معلم راح يقتلونا ولا لا. يلا انبطاح بوسط البيك. ايوه انبطاح انبطاح انبطاح. 3 2 1. وين المعلم الشباب؟ وقف هيك، وقف وقف، خليك واقف هيك. ابلع ابلع والله معلم، ولا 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 حبيبي، والله حبيبي، والله معلم، ولا سائل. خلص بلعنا. okay حبايبي الكرام، ladies and gentlemen، مثل ما انتم شايفين يعني لقد متنا و okay نترقب الاوضاع النار اليوم حبايبنا على البث المباشر. خلوكم منتظرين يا اساطير، تابعونا على الانستغرام شباب، رح ننزلكم story شباب، ورح نعمل بث اسطوري وندخل على نلعب الكلمة ونشوف شو رح يصير معنا اليوم. المسويات شباب متحمس كتير للعب ال ranked ولعب ال arena. So ladies and gentlemen، بتشكركم كثير كثير حبايبنا لمشاهدتكم لنا لحد هذه الفترة يا اساطير. ان شاء الله عجبكم مقطع. مثل ما انتم شايفين شباب يعني، انتم وحظكم. okay اكتبوا بالتعليقات شباب كم جبتوه الجماعة اللي جابوا اول لفة. مبروك عليكم، مبروك للجميع الشباب. okay انتم وحظكم. شكرا جزيلا للكل، شكرا لك حدر وجودك معنا كمان معلم، thank you حبيبي علي. نشوفكم على خير حبايبنا، اللي مش مشترك لا تنسى الاشتراك، ونشوفكم ان شاء الله المسويات على البث مباشر على الفيسبوك، رابط رح يكون تحت بالوصف. سلامات.